السلام عليكم متتبعات والمتتبعين ديالي في كل مكان، خارج وداخل ارض المغرب. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هاد la vidéo هذا يلقاكم باحوال جيده. صراحة غبرت عليكم بزاف، غبرت على اليوتيوب مده طويله. مهم غير سمحوا لي، هاد الشيء السبب ديالو راجع لقلة التفاعل. ملي كنحطوا les فيديوهات كيكون التفاعل قليل وكيجينا العكز. مهم معليش، ماشي مشكل. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم فيديو على اثواب اللي كاينين هاد العام. هو صراحة مازال غادي يخرج الجديد لانه باقي ما دخلش فصل الصيف، انما طلعت كنتقداو وعجبوني شي تواب وقلت نصور لكم هاد la vidéo هذا واخا كان سريع. وسمحوا لي بزاف على الطريقة ديال التصوير، ما كنتش معوله نصور. الطريقة والجودة ديال الفيديو غتكون شوية ناقصه، كنعتذر منكم. المهم خصوصا جوهره، خرجت واحد الجوهرة زوينة عجبتني، هي اللي خلاتني انني ن partager معكم. وخرج داك الكريب المزوق، تقريبا كيسميوه كريب جوهره. وخرج واحد الثوب ديال الموسلين هكا بحال مذهب، انتم غتشوفوه معايا في la vidéo. كنتمنى يعجبكم la vidéo وقبلوا عليا، وما تنساوش تخليو ليا في التعاليق الاراء ديالكم، وما تنساونيش كذلك من les likes. حاولوا تشجعوني باش نقدر نرجع نصور ونحط فيديوهات في اليوتيوب. البنات هذيك جوهره صراحة زوينة بزاف، رائعه، قصها بيدي، ما رقيقاش وزوينه، الثوب ديالها ثقيل. هانتوما كتشوفوا معايا كاينين اشكال. خلاص هادو التواب ديال البرد، ما حاولتش انني نصور لكم التويبات ديال البرد لانه الحال بدا كيسخن، ما كاينلاش. هذا البنات تقريبا حتى هي اسميتها جوهره ليجا، تقريبا حتى هي زوينة بزاف، كتجي قفيطنات وجلالب يا سلام. شوفوا الالوان الزاهيه اللي خارجه فيها، صراحة لوينات زوينين. البنات هذا المحل هذا، الناس تاع اليوتيوب اللي متبعيني راكم عارفين كنصور عند وليد مول الثوب اللي كاين في زنقه جامعه. اللي بغات شي حاجة راه كلشي عنده صراحة زوين. هادو البنات جوهره، ما بقيتش عقلت على السمية اللي قال لي ديالها، حتى هادي يلا خرجات. راكم عارفين دابا خرجت جوهره مزوقه بزاف. خلاص هذا الكريب هكا الكريب ديال هذا المسلك، كان خارج العام اللي فات، راكم عارفينه. انا صورت لكم هاد la vidéo خصوصا على جوهره وجوهره ليجا. عجبوني. علاش عجبوني؟ الثوب ديالهم طايح وثقيل. هذا البنات satin de soie، حتى هو راه هاد العام باقي كاين. كديريه مع الجلابه ديال الكريب، اما من الفوق على شكل سلهام او من التحت على شكل قفيطين. شوفوا معايا البنات هاد الجوهرة، والله العظيم الا حمقاتني. غنصايب منها ان شاء الله شي قفيطين هكا الحضور باذن الله، وغادي ن partager معكم. دابا المشكل اللي واقع ليا انا ملي كنخدم كثرة القفاطن بزاف والجالب بحال كنمل، ما عرفتش علاش، ما عرفتش حتى نتوما بحالي الخياطات او لا. المهم شفتوا معايا هاد الالوان اللي خارجين فيها، الوان زوين بزاف والله العظيم، الالوان رائعة. انا عارفه بانه باقي الوقت، باقي ما سخنش الحال، mais غير قلت ن partager معكم وصافي. هذاك خلاص موسلين. هذا البنات كريب المطروز، الا ما بغيتيش تصدعي راسك بالطرز خذي هكا مطروز، كيجي قفيطنات واعرين. شوفوا معايا ديك البنات الجوهرة هذه اللي حتى هاد الثوب هذا واعرة البنات، واعرة ثقيلة وزوينه، وداك الطرز ديالها داك المذهب ما كيتشنتف ما والو. هادي عجبتني خصوصا يعني الا عندك شي حضور ولا العريسات. هاد جوهره هادي زوينة بزاف البنات، وعاطيه حتى شوية العرض، فيها العرض ماشي بحال الاخرين. المهم البنات باش ما نكثرش عليكم الهضرة وما يجيكمش الملل، غنخليكم مع la vidéo. شوفوا معايا هاد الالوان الزاهيه. هاي الاخرى البنات اللي محجره فيها الحجر، زوينة زوينة البنات زوينة. زعما اللي بغات دير شي قفطان ديال جوهره هاد العام، ولا كانت عروسه ولا عندها خطبه، تاخذ الجوهرة هادي زوينة. شوفوا معايا الجوهرة كيفاش خرجت حتى هي على هاد الشكل، هاد الزخرفه هادي اللي فيها. البنات الالوان هاد العام خارجين الوان زاهيه، الوان رائعة، مهم زوينة بزاف. هذا هو الموسلي اللي قلت لكم البنات اللي فيه هكا داك المذهب، كيجي deux pièces، اما كيجي تكشيطه. او كيجي جلابه. من الاحسن الا درتيه جلابه ديري داك الموسلين هو التحتاني وطرزيه. هنا البنات هذا كله satin de soie، هذا خلاص الثوب ديال الخيط راكم كتعرفوا، هذا كله satin de soie. بالنسبة للبنات اللي بغا يديروا قفيطنات، هذا ال crêpe ال première صراحة عنده الكريب زوين، الكريب ما كيتشنتف ما والو. هذه جوهره خلاص، هذه déjà كانت خارجه. عنده الالوان كثيرة في الكريب، الوان كثيرة وزوينه، وكذلك ال qualité صراحة عمرو ما حشمني مع ال client. شكرا ليه بزاف من هاد la vidéo هذا، عمرو ما حشمني مع ال client، عمر شي وحده ما جات قالت لي توب خسر. البنات هذا هو الموسلين اللي قلت لكم عاد خرج دابا ديال السلكه، هذا خلاص كريب روزا ديال المترو راكم عارفينه، كيجي عبايات وكيجي كساوي زوين طايح، الشكل ديالو كيجي طايح. خاص غير الفصاله اللي تلعبوا عليها، لعبوا البنات على الفصاله وعلى الموديل. شوفوا البنات راه كاين واحد الخطا كيوقعوا فيه بزاف السيدات اللي كيبغيو يخيطوا. بعض المرات كتجيب موديل مثلا ما صالحش لهاد الثوب هذا ديال كريب روزا، ما كيكونش صالح ليه، وكتقول لك بغيت هذا الموديل في هذا الثوب وما كيجيش. حاولوا تصنتوا الخياطات ديالكم، حاولوا تسولوهم قبل ما تاخذوا الثوب. الا كنتي على علاقة بها يعني كتمشي لعندها بزاف، حاولي تصيفطي ليها الموديل، وري ليها وخليها هي اللي تقول لك اش من ثوب تجيبي. وإلا ما كنتيش كتكوني عارفه تشري الثوب، تقدري تاخدي qualité يعني deuxième، خليها هي اللي تجيب لك الثوب، راه كنكونوا عارفين ال qualité ديال الثوب مزيان. كنعاود ناكد عليكم راه الموديل حتى الثوب كيخرجوا، كاين الثوب اللي كيخرج الموديل زوين وكاين الثوب اللي كيخرج الموديل ما هواش. يعني ضروري ضروري كل كسوه او كل جلابه بغيتي ديري، خصوصا البنات العصري، obligé تسولي الخياطة ديالك او الخياط ديالك اش من توب تجيبي. هذه شي حاجة اللي ضرورية باش كيخرج لك الموديل كيما هو. صراحة انا عندي بزاف شي كليانات يعني كنقول لهم تحية لهم من هاد la vidéo هذا، تحية للكليانات ديالي كاملين. mais اللي كيجيو كتقول لك انا بغيت مثلا كسوه ولا بغيت جلابه، وكتقول لك اختاري ليا الثوب وديري ليا كلشي نتيا، كيطلع ليها الموديل واعر، خصوصا اللي ما كتبقاش تشرط بزاف. والله العظيم البنات الا كيطلع ليها الموديل واعر، هي كتعترف كتقول لك انا راه ما عارفاش، ما كنعرفش ناخذ تواب، كتخليك انت مكلفة. المهم هادشي ما كنقول لكمش انكم ما كتعرفوش، mais غير كنحاول باش ما تطيحوش في الموديل انه يكون زعما ما كيخرجش كيما هو في الصورة. البنات سمحوا لي كثرت عليكم الهضرة بزاف، كنتمنى يعجبكم la vidéo ونكون خفيفة على قلوبكم، واخا انا عارفه راسي كثرت الهضره. المهم هذا فيديو باش نرجع اليوتيوب، حاولوا تشجعوني وتدعموني ب les likes ديالكم والتعاليق ديالكم وال partage البنات، الله يجازيكم بخير. شكرا لكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر. طلبوا معايا يا ربي عما قريب باش ما نتعطلش عليكم، ونحاول انني ن partager معكم des vidéos هنا في اليوتيوب. والسلام عليكم وخليتكم على خير.